نعتذر عن استطاع الاتصال السابق كوننا حاليا داخل المتحف المصري في تورينو، وهو من اهم المتاحف الايطاليه. يقوم السيد رئيس الوزراء حاليا بزياره المتحف وارجع ما يضمه من مقتنيات اثريه مصريه نادره ربما لا توجد في انحاء العالم باكمله. قبل هذه الزياره وقبل هذه الجوله قام السيد رئيس الوزراء بالقاء كلمه ربما تتجاوز 20 دقيقه امام جمع من رجال الاعمال وايضا الاكاديميين باكاديميه العلوم الايطاليه، مركز الدراسات السياسيه بالتعاون مع بنك سان باولو. في هذه الكلمة الموجزة قام السيد رئيس الوزراء بتقديم تقرير شامل أمام رجال الأعمال وأمام المجتمع الإيطالي حول ما تقوم به مصر حاليا من إصلاحات في المجالين السياسي والاقتصادي وأيضا الاجتماعي، وأيضا ما لمحته أو ما شعرت به من أثناء هذه الكلمة أنهم أبدوا تفهما شديدا للأوضاع في مصر. البعض منهم أيضا قال معجبين بما تقوم به الحكومه المصريه، ولكن في الوقت نفسه نحن لدينا استثمارات البترول. شريف، يفضل لو اقتربت من مكان الارسال يكون اوضح، هناك بعض التقطع. هكذا تمام. عايز تسمعني جيدا الان؟ نسمع ولكن بالصوت متقطع. عفوا، تتحدث بصوت بطيء الى حد ما. في كلمات ايضا ركز محلب على ايضا الامني، وقال ان مصر حاليا وان كانت بها بعض العمليات الارهابيه ولكن الارهاب يطول جميع انحاء العالم، وبالتالي فهو بعث برساله طمانينه الى المسافرين الايطاليين للانطلاق الى مصر وايضا اقامه مشروعات جديده بها. نعم مفيد. الصوت متقطع شريف، نشكرك شكرا جزيلا.